صباح الفل، صباح الهنا، صباح السعادة، صباح النشاط، صباح الطاقة، صباح كل حاجة حلوة. حبايبي عاملين ايه؟ وحشتوني كتير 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 كتير. يا رب كده تكونوا بخير دايما وفي احسن صحة واحسن حال. تعالوا كده قبل ما نبتدي يومنا الحلو النهاردة عشان عندنا يوم طويل وجامد جدا. تعالوا نصلي على الحبيب قلبنا يطيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صليتوا على النبي، صليتوا على النبي، صلوا على النبي كمان عليه أفضل الصلاة والسلام. النهارده بقى يا بنات بقالنا كتير ما عملناش روتينات سوا، وغايبين عن بعض بقالنا كتير كده، وغيبتنا كل شويه تطول، كل شويه نقول هننتظم وما ننتظمش. لا خلاص قررنا ان شاء الله كده ننتظم باذن الله وانزل لكم فيديوهات على طول، عشان بجد وحشتني كميه الكومنتات اللي كنت بتبعتوها لي، بجد والله العظيم وحشتني جدا، عشان هي كانت بتحفزني لكل حاجه، حتى بعيد عن الروتينات وعن الفيديوهات كانت بتحفزني لحياتي نفسها، لليوم بتاعي في شغلي في بيتي، بعيد بقى عن الفيديوهات وكده. كلامكم والله العظيم كان بيشجعني ويقويني ويخليني ابقى عايزه اعمل حاجات كتير قوي. فتعالوا مع بعض اقول لكم الفيديو بتاعنا النهارده فيه ايه، في حاجات حلوه وحاجات كده مشجعه. اول حاجه كده عملتها اول ما قمت الصبح، بصراحه كان بقالي كتير ما عملتش روتين كده للشقه، يعني بمعنى اصح بالبلدي كده زي ما بنقول، كان بقالي كتير ما روقتش الشقه ترويقه حلوه. دايما اقوم بقى الصبح كده اكنس من على الوش واعدل الكنب بتاع الانتريه وخلاص، افتح الدنيا كده تهوي وخلاص. النهارده قلت لا، لازم بقى ايه، ابقى نشيطه كده واقوم كده ايه، يعني اروق ترويقه حلوه، ترويقه من اللي الستات المصريين عارفينها، عارفين الترويقه اللي لما ترويها كده تقولي يا ده انا نكدت الشقه النهارده. هي دي اول حاجه عملتها. اول ما صحيت فتحت الشباك بصراحه، لان اول ما بشوف النور النهار بحس قد ايه ان يعني في يوم جديد بقى. عارفين لو قمت من النوم وما فتحتش الشبابيك وروقت كده من غير ما افتح، بحس ان الدنيا لسه مظلمه، او احنا بالليل، او النهار ما طلعش. فلازم اول حاجه اعملها اول ما اصحى كده اروح فاتحه الشيش، شايفه نور ربنا. بعد ما فتحت الشيش بقى رحت ماسكه زي ما انتم شايفين كده كنسه الحافظه بتاعتي، ورحت شايلاها وقلت بقى اكنس تحت الكنب الانتريه، لاني بسم الله ما شاء الله ربنا يخلي لي الولاد دايما حاجتهم كلها مرميه تحت الكنب والكراسي. والله العظيم بشوف مهازل لما بشيل الانتريه، بشوف مهازل. قلت بقى اكنس كنسه حلوه كده، عشان عايزين كده ايه نمسح برضو مسحه حلوه، يعني مش جامده، يعني مش هندلق ميه كده وندلدق بقى وكده، لا احنا هنمسح كده بالشرشوبه بس ايه، نغير كده من ريحه الشقه، ونحس كده ان احنا قاعدين، الكنب اللي قاعدين عليه تحتيه نظيف والدنيا حوالينا نظيفه. عايزه اقول لكم والله العظيم يا بنات عن تجربه فعلا، موضوع ان انت كل يوم ده تروقي من على الوش او تكنسي الحاجه من على الوش كده، بتحسي ان الروتين بقى ممل، تحس ان يومك كده ممل كده مفيش حاجه جديده. لكن عارفه اما تقومي كده تمسكي كل يوم حته في الشقه تروقيها، تشيلي مثلا سجاده، تنفضي، تمسحي مثلا الصاله، حتى لو مش هتغيري، يعني مجرد ان انت هتشيلي تنفضي مثلا سجادتك او الحافظه وتكنسي تحتيها وتلمعي كده بالشرشوبه بقى بشويه معطر من اللي انت بتحبيهم. يعني عايزه اقول لكم والله انا بمسح، حطيت ايه، ما كانش عندي اي معطرات، حطيت كلوريكس الوان وشويه دوني اللي هو معطر الملابس ده، ما كانش عندي معطرات للارض خالص، ومسحت بيه. عايزه اقول لكم خلت الشقه ريحتها تحفه، وعايزه اقول لكم حسيت قد ايه. بصوا رغم ان انا ما عملتش حاجه، انا مجرد بس مسحت كده لمعت بالشرشوبه، نفضت الكنب وكنست تحتيه، حسيت قد ايه بجد ان اليوم كده كان كله طاقة ايجابية كده. عارفين اللي هو انا انجزت النهاردة حاجة يا ولاد. انا عملت عمل شوك يا ولاد، خصوصا كمان ان الجو اليومين دول ساقع، فانا عارفة ان كل الستات واولهم انا اتكلم عن نفسي، الكسل واخد حده معانا قوي. بس برضو ده ما يمنعش ان احنا عشان ستات مصريين كده، ستات أصلة كده، ما بنسيبش بيتنا يبقى مش نضيف، او حد يدخل من بره يقول ايه ده ريحه بيتها وحشه، ايه ده دي شقتها مش نضيفه. لا، بنتغلب على الكسل وبنتغلب على كل حاجه وبنقوم وبنروق، وخصوصا بقى الناس اللي بتشتغل زي حالاتي، يعني عايزين نقول شابوه للستات اللي بتشتغل يا جماعه، واللي ما بيشتغلوش برضو. بس حرفيا الست اللي بتشتغل والله بتبذل مجهود ان انت تقومي تروحي شغلك وترجعي تروقي بيتك تعملي اكل ولو اولادك عندهم مذاكره. بجد يا جماعه شابوه للستات اللي بتشتغل. عشان خاطري انا بس. بصوا هنا بقى كنت خلاص خلصت لمعت بقى الشقه كده،
فتحت الشباك الدنيا تهوي، يعني فتحت قوي عشان الدنيا تهوي، مكان ما مسحت بالشرشوبه كده. وبعدين بعد الدنيا ما نشفت قلت بقى ايه ارجع افرش الحافظه بتاعتي. انا عايزه اقول لكم ان انا مغيره النظام شويه في الانتريه، عاملاه كانه ركنه يعني، علشان زيزو ما شاء الله عليه دلوقتي ابتدى يعرف يطلع الكراسي، فبخاف يطلع بقى عليها والكراسي تبقى تحت الشباك ولا حاجة. فقلت اغير النظام كده مؤقتا. نفسي بصراحة يا بنات اعمل تعديلات في الشقة، بس ما عنديش افكار، يعني اليومين دول حاسه ان دماغي واقفه كده، مفيش افكار في دماغي. فهستنى منكم بقى في الكومنتات بتاعتكم الحلوه بعد ما تعملوا لي لايكات كتير وشير كتير للفيديو. هستنى منكم بقى رأيي كده، يعني قولوا لي شوية آراء كده نعمل تعديلات في الشقة. لأن في ناس كتير قالوا لي يا إنجي شقتك واسعة، بس احنا حاسين ان انتي حاطة فيها عفش كتير، فيها حاجات كتير ملهاش لازمة. فهستنى منكم برضو في التعليقات تقولوا لي ممكن اشيل ايه واحط ايه، ممكن ازاي يعني اخلي شقتي كده رايقة. مش عارفه يعني، حاولوا تفكروا معايا، لان بجد اليومين دول ما عنديش يعني ما عنديش تفكير كده، حاسه ان دماغي رايقه، يعني مش رايقه قصدي. فانا هستنى منكم بقى في التعليقات انتوا اللي تقولوا لي. انا كل مره بقول لكم ايه اعملوا كذا، لا نعمل كذا. فانا هستنى منكم المره دي انتوا اللي تقولوا لي. وكمان بقى ما تنسوش زي ما وصيتكم تتفرجوا على اول 4-5 دقايق من الفيديو بالله عليكم عشان الريتش ما يقعش. انتوا عارفين الفيديو اللي انا قلت لكم عليه اتفرجوا على اول 4 دقايق من الفيديو، عايزه اقول لكم ما شاء الله ما شاء الله المشاهدات بتاعت الفيديو ده كانت حلوه جدا وعاليه جدا. فعايزه اقول لكم بجد ربنا يكرمكم. والناس كمان اللي اتفرجت على الاعلانات اللي في الفيديو ما تخططهاش، بجد ربنا يبارك لكم، لان فعلا علت من الريتش بتاع المشاهدات قوي. فعايزاكم كمان الفيديو ده تفرحوني كده وتشجعوني وتشوفوا بقى الفيديو للاخر، عشان بجد والله العظيم الفيديوهات دي جميله وهتحفزك وتنشطك كده وتخليكي بصي تبقى عايزه تاكلي شقتك اكل. هنا بقى خلاص كنت خلصت الانتريه بره، دخلت بقى على المطبخ. طبعا انتوا عارفين المطبخ ده كل يوم لازم بيتعمل. يعني عايزه اقول لكم مثلا النهارده انا عملت روتين للانتريه اللي احنا بنقعد عليه اللي هو عند الشاشه، لازم اعمل المطبخ معي مواعين بقى من بالليل، مواعين مكان الفطار، مواعين مكان الغداء، على حسب انت التوقيت اللي عملتي فيه الترويقه بتاعتك او الروتين بتاعك. لو مثلا في يوم عملت اوضه الولاد حبيت مثلا ان انا اكنسها برضو وامسح وانفض وغير الملايات، برضو بيبقى لازم في روتين في المطبخ. حتى لو مش هتمسحي في المطبخ او حاجه، بس بيبقى في شويه مواعين، او هتجهزي غدا، او بتغسلي مواعين الغدا، او هتجهزي عشاء كده. فلازم المطبخ ده يوميا بتدخليه، سواء بقى هتعملي حاجه، يعني سواء تعملي حاجه في الشقه او مش هتعملي. اوضه النوم برضو نفس القصه، الانتريه التاني، هتعملي حاجه في الحمام، المطبخ ده لازم كل يوم انا فيه. زي ما انتوا شايفين انا عايزه اقول لكم ان دي كانت مواعين العشاء. امبارح كنت تعبانه جدا، كنت راجعه من الشغل اصلا بالليل، ويا دوبك عملنا العشاء واتعشينا. حرفيا ما كنتش قادره ان انا اعمل حاجه، لاني كانت الساعه تقريبا ساعتها 12:30 او 1. فخلاص بقى انا محتاجه انام عشان هصحى الصبح عندي شغل. فحرفيا ما كنتش قادره اعمل اي حاجه. والله يا بنات دي مش عادتي، وانتوا عارفيني في روتيناتي ما بحبش اسيب مواعين بالذات في الحوض، لان الصبح لما بقوم البس وانا نازله الشغل، لو فتحت نور المطبخ مثلا اجيب حاجه او اعمل حاجه في المطبخ لقيت المواعين دي في الحوض، بحس ان يومي قفل. يعني مجرد ان انا اشوف المواعين في الحوض الصبح وانا نازله رايحه الشغل بحس ان يومي قفل. لكن لما بكون مشطبه مواعيني من بالليل واشوف كده المطبخ الصبح رايق والحوض رايق، ببقى نازله كده رايحه الشغل عندي طاقه كده، فاهمين، عندي طاقه ايجابيه كده ان انا اكمل يومي. فحرفيا اليوم ده كنت تعبانه جدا، فنمت. واللي شجعني بقى ان انا انام ان انا كنت قايمه تاني يوم عندي اجازه، فنمت وقمت تاني يوم بقى اللي هو خلاص انا هقوم اروق الشقه ترويقه حلوه واعمل المطبخ بالمره. فزي ما انتوا شايفين بقى عملت المواعين وخلصتها، وقلت ادي الحوض دعكه كده جميله. بحب قوي اغسل الحوض بعد ما اخلص المواعين، بيبقى فيه لمعه كده، عارفين تحسوا لمعه كده، غير لما تبقي اللي هو مجرد تلمعيه بالميه، لا بحب ادعكه كده بالليفه بصراحه، والصابون بيبقى جميل قوي. عايزه اقول لكم كمان انا عامله ازازه معطر، بس مش عارفه انا استخدمتها في الفيديو ده ولا لا. بعد ما بخلص الحوض بحب ارش رشه كده في الحوض، رشه في قلب الحوض من جوه، بتدي ريحه حلوه قوي للمطبخ يا بنات. ورشه دايما على مشايه المطبخ، وعلى الرخامه لو ما عليهاش اطباق، يعني لو ما فيش اطباق او ما فيش اكل مثلا رصها على الرخامه عشان الاكل ما يكرفش منك معطر. بس قد ايه والله العظيم بتحسي براحه نفسيه كده، خصوصا لما ترشي المعطر ده بيديكي كده، عارفه اللي هو ايه النظافه دي، النظافه دي يا بنتي يا انجي. هنا كمان بعد ما عملت بقى المواعين قلت احضر الغدا، يعني عشان اقعد مره واحده، فاهمين.
انا ما كنتش هعمل الغدا، كان لسه بدري اصلا وكنت صاحيه بدري، بس قلت احضر الحاجات اللي هستخدمها في الغدا. يعني النهارده انا كنت ناويه اعمل مكرونه بالصلصه، واعمل جنبها صينيه اجنحه بالبصل. عارفينها؟ انا متهيألي عملتها معاكم قبل كده، ممكن ابقى اعمل لكم فيديو ليها يعني. سيبوا لي كده تعليق في، يعني سيبوا لي تعليقات كومنتات يعني، قولوا لي فيها لو عايزين اعمل لكم طريقه الاجنحه بالبصل دي او الفراخ بالبصل، حلوه قوي هتعجبكم. عايزه اقول لكم والله، قلت البنات زمايلي في الشغل عليها وعجبتهم جدا والله العظيم. فلو عايزين قولوا لي وانا اعمل لكم فيديو ليها مره. طريقتها سهله جدا وبسيطه، يعني مش مكلفه، مش موضوع مش مكلفه فلوس يعني، مش بتاخد منك وقت. انا هنا بصراحه كنت بجهز ليها اهوت، كنت بقطع قطيتين كده، بقطعهم مكعبات صغيره. وكمان كان عندي كام بطاطسايه كده بصراحه، قلت بدل ما يتبلوا كده في السبت اجيبهم، وقشرتهم وهقطعهم برضو مكعبات وهركنهم. وكان عندي ساعتها اجنحه بقى، يعني ما كانش عندي فراخ بصراحه يا بنات، احنا كنا في فيديو عاملينه اللي هو المشتريات ده، كنت جايبه معاكم كيلو الاجنحه. فطلعته وقلت بقى ايه اعمله بالبصل، عندي الولاد بيحبوها قوي وانا عن نفسي بحبها، لان الطريقه سهله وبسيطه. فهنا بقى خلاص قطعت البطاطس بتاعتي والقوطه هركنهم، وجهزت كمان القوطه اللي انا هعمل بيها المكرونه، او الطماطم اللي هعمل بيها المكرونه. كمان يا بنات انا بحب دايما وانا بضرب الطماطم بتاعت القوطه اللي انا هعمل وانا بضرب الطماطم بتاعت المكرونه اللي هعمل بيها الصلصه، بحب اقطع معاها قرن فلفل، سواء رومي بقى او حامي على حسب انتي ما بتحبي، وفص ثوم، وبضربهم كلهم في الخلاط. بحب قوي اعمل صلصه المكرونه كده. وبرضه انا كنت عامله لكم فيديو قبل كده طريقه عمل الصلصه، طريقه عمل المكرونه ام صلصه حلوه قوي، يعني دوري في الفيديوهات بتاعتي ان شاء الله هتلاقيها هتعجبك. هنا بقى خلاص انا كده جهزت القوطه، قطعت قطعه صغيره للفراخ، وقطعت عليها قرن فلفل حامي وقرنين فلفل رومي، وكمان البطاطس قشرتها وقطعتها كده مكعبات. وجهزنا برضو الطماطم بتاعت المكرونه، وهركن بقى كل حاجه على جنب. وهطلع برضو الاجنحه تفك، لان انا كنت نسيتها وما طلعتهاش من بالليل، فهطلعها بقى تفك كده في الحوض براحتها، لغايه بقى ايه اخد شاور واعمل بقى فطار. لاني حرفيا انا ما كنتش فطرت، يعني قمت عملت كل ده وما كنتش فطرت. بس قد ايه نفسيا بتبقى مريحه قوي لما بتخلصي اللي وراكي وتقعدي تفطري كده وشقتك رايقه ويومك جميل. ويا بقى لو بتعملي الحاجات دي يوم الجمعه، يا سلام، وانت قاعده بقى بتسمعي الصلاه ومخلصه كده وبتفطري والصلاه شغاله مثلا، والبخور حواليكي بقى، مش قادره اقول لكم مزاج تاني. عايزه اقول لكم الفيديو بتاعنا النهارده كان خفيف، ما كانش تقيل ولا حاجه، خلصنا الروتين بسرعه، خدنا شاور بتاعنا وعملنا فطار. هنا زي ما انتم شايفين زيزو ملازمني في كل حته ادعوا له كده دعوه حلوه من قلبكم. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم، واسفه جدا على تاخيري ان انا بقعد كتير عمال ما انزل فيديوهات، بس اوعدكم ان شاء الله مش هتاخر عليكم تاني. هستنى بقى لايكات كتير على الفيديو دوت، ما تنسوش تتفرجوا على اول 4-5 دقايق من الفيديو يا حلوين، واسيبكم في رعايه الله، واقول لكم يا رب فيديوهاتي تكون خفيفه عليكم، واقابلكم ان شاء الله في فيديوهات جايه تانية كتير قويه جدا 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 بدعمكم ليا وبالطاقه الايجابيه اللي بتدوهاني في التعليقات. مستنيه منكم تعليقات، وقولوا لي بقى اراء نعملها في الشقه، لاني حرفيا محتاجة أغير من الطاقة بتاعة الشقة، عايزة أعمل تغييرات كده تديني شوية طاقة إيجابية. أقول لكم مع السلامة، وإن شاء الله أشوف وشكم بخير.